ايوه وصل على قناه التوثيق بعد ما جاي اول جاي معنا حميد يا اخي. لا اوه ما كناش على عنديش يا عم مشان اخوك علاء ياخذها مشيه ما بتشرب. انا مع قال ما تتكلمش معاه اول امبارح قال كلمه فيه بدل ما اقول له معصوم يقول فيه احتراني انت والله قال كلمه بس لما انا بقول راح قال كنا قاعدين انا وانت يمكن كان قاعد قاعد الباشمهندس اللي بركات راح قال في ناس ما لهمش فيه يعني على اخوي عماد عثمان ابي اللي قلته بالله عليك اقول صلي على النبي تخاف لي انا ما فيقش يا مولانا انا اقول لك انت راجل شيخ وانا عارف ما تسويش تيجي يجيب ست الناس في ظهرها بالوحش عيب عليك انا بروح كلمني الساعه 2 بالليل الموضوع فات هو راجل بيوم كلمني الساعه 2 بالليل ابدا ايوه تاخذش على الايتين اللي حافظهم تاكل عيش الواحد ما ياخذش بالمصدر